عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. تعالوا بقى نعمل الاكله المصريه الاصيله اللي هو الكشري. شوفوا، ده زبيب على شويه مكسرات عندي. هو انا هعرف يعني، بصوا انا هسمع كلام لما يشبع الوقت، لما اشبع يعني. بصوا انا بعمله كده، اللي عايز يعمله كده اهلا وسهلا، اللي مش عاجبه خلاص، هي تجربه وانا بحب اعمله كده وبيطلع حلو. اللي يجربه جربه. هنحط هنا بقى في نفس الزيت كده، نحط البصلة على ايه، على تومة. هنا بقى هروح حاطة ايه، الرز مع العدس طبعا انا سلقاه قبلها، على ملح فلفل كمون، بس كده. ونقلبه ونسيبه لغاية لما يستوي زي الرز. لما نحط البصل، هنا قطعت البصل اهو المنظر ده، وهروح احط عليه ملح فلفل شوية ايه دقيق، بس كده، وهقلبهم في بعض. شوفوهم، ده اختياري، دي اللي هي البهارات بتاعت البطاطس. لو عايزين تحطوا منها دي بطعم الجبنة، عايزين تحطوا منها حطوا، مش عايزين براحتكم. طبعا ادعكاها يعني بايدك، ملهاش بمعلقه ولا حاجه. ننزلها كده في الطاسه. يبقى هنا عامله صلصه للمكرونه اهي، الصلصه بتاعتنا العاديه اللي هي البصله وصلصه وملح وفلفل اهو. هنا الرز اهو بيستوي، استنى كده ايه الصلصه. حله بقى على النار، حطيت بصله مبشوره كبيره، على توم، على حته توم كده، ومع حبه زيت. هنحط عليهم الحمص ده منقوع من امبارح على ميه سخنه كده، ونبتدي بقى ان احنا نقلب. هنا بقى هنبتدي نحط الطماطم، وده معانا ملح سكر فلفل كمون، نحطهم مع شويه خل كده. خلاص انا هغطيها بقى، والبصل اهو قرب، وهنا الرز اهو خلاص. ودي هحط عليها بس المكرونه بس كده، وهنغرف. شوف بقى عامله ايه النهارده، كشري بالمنظر. انت عايز حبه بكام؟ عايز حبه بكام؟ اي حاجه 5 جنيه يعني. هو اجيله بكام الوقت الطبق ده؟ شوفوا يا جماعه، حاجه ب 30 باين. 30. شوفوا بقى يا جماعه كمان، شوفي هنا الصلصه كمان. هنا بقى شايفين بقى يا جماعه مش بقى البصل ازاي اهو. حط بقى كده، ده بقى زبيب ومكسرات. دلوقتي هنسمع لما نشبع دوت بقى ايه حاجه كده. انتوا عايزين تجربوها خير وبركه، مش عايزين خلاص. بس ايه، ده طبق كشري بقى. ده بقى على جنب، شايفين بقى الجنب مع بقى المخلل اللي معاه ده حته تانية. بس هغرفه اهو، عايزين تجربوه في الزبيب حلو، مش عايزين خلاص. بس هي ده اختياري وبيطلع حلو، انا جربته مره وطلع حلو. يلا شوفوا انتوا عايزين تقولوا ايه قولوه. يلا اشوفكم على خير، باي باي.